حاجه في سيوه ليها روح مختلفه، مش بس حتى المناظر الطبيعيه اللي موجوده هنا، ناسها الطيبين، حتى كمان لغتهم بتطبطب علينا. تعالوا بينا نعرف ايه اشهر الكلمات باللهجه الامازيغيه. يلا بينا. اهلا بحضرتك. اهلا وسهلا. نور مناخكم مكشل سيوان ان شاء الله. كل السنه نزري وندير لانقديرون فنشني نرحب باي جيني وسد شال سيوان. ممكن بقى الترجمه يعني ايه؟ انتوا نورتونا كتير في واحد سيوه، ونتمنى كل سنه نشوفكم في واحد سيوه. وسيوه يعني بتستقبل جميع الجنسيات من جميع انحاء العالم، ونتشرف بيكم في اي وقت. شرف لينا طبعا. طب ممكن تقولي ايه اشهر الكلمات البسيطه اللي بتتقال في اللغه الامازيغيه؟ يعني ازيك، السلام عليكم. يعني مثلا هقول لك ازيك، او للمؤنث تلحى للنيم، تلحى للنيم. لو للمذكر تلحى للنيك، تلحى للنك، تلحى للنم. يعني برحب بيه، انت عامل ايه؟ حبيت مثلا هقول لحد يلا بينا مثلا هنعمل زردة، اللي هو مثلا نطلع رحله. ولا زردة دي؟ زردة دي احنا شفتها في شاي زردة. الزردة ديت يعني نطلع صحراء، تمام، ونقعدوا نشوي فراخ او لحمه او الدنيا ديت في قلب الصحراء، بنسميها زردة. عشان كده اسمه شاي زردة، اللي هو شاي الصحراء. الشاي الزردة. هيو ددنا خشالي نفوت مروت زردة نكشالنخ انا نلاقي ميتاد من وندنخ النوبه انا عنوت تعنعنت كويس. تمام. طب ايه اكتر كلمات بتستخدموها يوميا؟ هو عامه اللهجه الامازيغي تلقائيا كده 24 ساعه اهالي سيوه بيتكلموها بينها وبين بعضهم. احنا هنا ما بنتكلمش اللغه العربيه. اللغه العربيه بنتكلمها لما حد يكون جاي من بره بيتكلم معانا اللغه العربيه. غير كده الطفل مجرد ما بيتولد بيكون بيتعلم اللهجه الامازيغي، وبيقدر يفرق يعني يتعلم الاثنين مع بعض. بيتعلم الاثنين مع بعض بعد ما يخش المدرسه. يعني مجرد ما يخش يعني المدرسه الاساسي الامازيغي اول ما بيتولد. ايوه، اول ما يتولد بيتعلم اللهجه الامازيغي، بعد كده بيتعلم اللغه العربيه. شاكرين جدا لحضرتك. ممكن تقول بقى مع السلامه بالامازيغي؟ نورتونا ان شاء الله وزدمانا كل السنتي شالنا يسلم بكل وقت.